جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. هلأ المدام نيتو بتقلق عليكي إذا تأخرتي. مو مشكلة، بس بدي إياكي تتحسني. انتي مو بدك المصاري مشان امك؟ وبدك تدفعي لها كل مصاريف المشفى تبعها؟ رح اعطيكي مصاري بس بشرط واحد، ها؟ بدي اياكي تشتغلي هون، وكل شي كانت تعمله امك انتي بتساوي. بصراحة ماما ما بدها يعني اشتغل اي شي، ورح تزعل اذا عرفت اني عم اشتغل محلها بهذا البيت. بس أنا هلأ مضطرة على المصاري مشان هي تكفي علاجها. وأنا بقول لك شو تعملي. مو أنتي بدك أمك تتعالج؟ وإجيتي تطلبي مصاري لتعالجيها، مزبوط؟ طيب مو أحسن إذا اشتغلتي محلها وطلعتي مصاري؟ طيب خلص مدام، أنا بدي أشتغل عندك محل أمي وطلع مصاري، أصلاً ما عندي خيار تاني. شفتي ما أحلاكي؟ وهيك رح تساعديها لأمك.